السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم مع فيديو جديد مع وصفه جديده. مرحبا بكم بعدا عندي في القناه. كنتمنى تابوناو معايا في لاشين باش يوصلكم الجديد. ويا عجبكم الفيديو طبعا ما تنساوش اللايك وبارطاجيو مع اللي كتعرفوا الاحباب ديالكم الاقارب ديالكم. الا عجبتكم الوصفه انا كندير الوصفات ساهلين، يعني ما كيطلبوش بزاف ديال المقادير وما كيطلبوش بزاف ديال الوقت بالنسبه للمراه العامله اللي كتخدم على برا. هادشي هذا ساهل، ممكن ديروا حتى تجي من الخدمه اولا قبل على حساب الوقت اللي عندها خاوي. المهم بلا ما نطول عليكم، الا جربتوا معايا هادشي هذا، يعني هاد الوصفات اللي تندير مرحله بمرحله حاجه بحاجه دقه دقه كيف تنقولوا، ان شاء الله كلشي غيصدق لكم. يلا نوضوا ما تعكزوش وتبعوا معايا هادشي اللي غندير اليوم. اذا فالوصفه ديال اليوم هي عباره عن البرك التركيه. كنحتاجوا فيها الورقه ديال فيلو ماشي الورقه ديال البسطيله. هاد الورقه حساسه بزاف، يعني ردوا البال ما تقطعش لكم ملي تكونوا كتخدموا بها. وهانتوما تشوفوا معايا الطريقه ديال التحضير. بالنسبه للحشو انا اختاريت نعمرها بالبطاطا اللي عندكم متواجد في الدار. انا عندي البطاطا، خديت 3 ديال الحبات ديال البطاطا قطعتهم كيف ما تشوفوا بحال هكذا ودرتهم يتسلقوا. من بعد ما تسلقوا زدت ليهم حك ديال الطون، ها هو وهذا طون، شويه ديال الربيع مقطع، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون. هادشي اللي درت هنايا. بالنسبه لهنا فهاد المقله شنو عندي؟ انا كنشاط ليا الشوفلور كنت طيبته شاط ليا، زدت عليه صوص طوماط مطيشه، حكيتها وشحرته شي شويه مع مطيشه وخليته حتى نشف، يعني ما يبقاش فازق. نتوما الا ما كانش الشوفلور غديروا فقط الحشو اللي غتعمروا به الورقه ديال الفيلو، ولكن الحشو يكون ناشف يعني ما يكونش فازق باش الورقه ما تقطعش ليا. انا الشوفلور ما بغيتوش يضيع ونرميه، اللهم نخلطو مع البطاطا. غنمعس بعد هاد البطاطا مزيان، غنهرسها مزيان ونخلط هاد المكونات، نزيد عليهم الشوفلور اللي شاط ليا. حتى حاجه ما تضيع طبعا في الكوزينه، اي حاجه شاط لكم ممكن تعمروا بها ورقه الفيلو. بالنسبه للبوراك التركيه هما تيعمروها بالبطاطا والجبنه. انا اخترت هنا ندير بطاطا، زدت عليهم الطول باش تعطي المذاق شويه بنين، ونزيد لها الجبن اللي هو اختاريت نعمل في الخليط ديالي نخلط يعني البطاطا نزيد معها الريكوتا. ممكن نتوما تختاروا اي جبن بغيتو، اي حاجه متوفره في الدار، ماشي ضروري الريكوتا ولا شي نوع اخر كيف ما بغيتو. غندير نص ديال هاد الكميه، ما غنديرهاش كلها حيت بزاف، غندير نص ديال هاد الكميه يعني 50 غرام. هنا عندي 100 غرام، غنعمل انا غير 50 غرام. وهنا شويه ديال الجبن، ماشي الجبن، داك الفرماج احمر محكوك، غناخذ حتى هو شويه وغنزيدو مع الخليط. احسن حاجه ان ضروري تزيدوا مع البطاطا الجبن، ما ديروهاش بوحديتها كيف ما قلت لكم، سواء جبن عادي اولا الريكوتا تعجبني حيت فيه واحد المذاق زوين، المذاق ماشي مجهد. اذا غتشوفوا معايا الطريقه ديال التحضير. هادو بالنسبه للمقادير وطريقه التحضير هانتوما تشوفوا معايا. اذا ها هي البطاطا من بعد ما معستها مزيان مع الطون ومع الشوفلور اللي كان بقى ليا ومع الجبن ريكوتا، وهذا الحشو اللي غنعمر به. صدقوني هذا الحشو بنين بزاف، خصوصا ملي زدتلو الشيفلور اللي كان باقي ليا. ما كانش عندكم ماشي مشكل، ديروه بداكشي اللي عندكم في الدار اللي متواجد في الدار. الجبن اللي غنعمر به اولا الجبنه ديال فرماج احمر هو هذا هنا في الطاسه. غنحتاج الزبده باش غنبقى ندهنها في الورقه ديال الفيلو، وهي هذه الورقه ديال الفيلو حليتها كامله. غنقسمها على جوج، غنقطعها بالمقص هنا في النص على جوج باش نخلي وحده، كل وحده غتجيني في جهه، هنا وحده وهنا وحده، يعني انا بغيتهم كبار. الورقه غنقسمها على جوج. وغنحتاج طبعا ليمول اللي غيدخلوا الفران، ها هما دهنتهم بالزبده. عندي جوج ديال ليمول هنا، هذا الاول وهذا الثاني. جوج ليمول غندخلهم في الفران يكونوا مدهونين بالزبده اولا استعملوا بابي كويسون. اذا كيف ما كتشوفوا قطعت الورقه على جوج كيف ما قلت لكم، غنقطعها على جوج. بغيتهم يجيوني كبار يعني خصني نقسمها على جوج، ولكن هنا غنخلي جوج ورقات. هنا عندي لتحت جوج ورقات، ها الورقه الاولى ها الورقه الثانيه، حيت الورقه ديال الفيلو كيف ما كتعرفوا رقيقه بزاف ودغيا كتقطع.
ضروري خصنا نديرو 2 ورقات. ولتحت خليت بلاستيكه باش ما تلصق لياش مع البوطاجي. دهنتها بالزبده كيف ما شفتوا هنايا، راهي كتكون مرشوشه غير بالطحين عندهم. انا دهنتها بالزبده باش تجيني شويه مقرمشه ويكون المذاق ديال الزبده حتى هو زوين، يعني ما تكونش غير الورقه بوحدها فوق منها الحشو. دهنتها هنا بالزبده. دابا غنبدا نعمر وغتشوفوا معايا الطريقه كيفاش غتعمروا بشويه، يعني كيف ما غندير انا، حيت ورقه الفيلو كيف ما قلت لكم ورقه حساسه بزاف. اذا بسم الله على بركه الله غناخذ الحشو ديالي غنوضعوه هنا. نقرب لكم هنا باش يبان لكم. كنوز الكميه اللي غتكفاني في كل وحده. نذكركم ان الحشو فيه بطاطا مسلوقه ومعسها مع الطون مع شويه ديال الربيع، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، وكنبقى ليا الشوفلور حتى هو درتو خلطته معاها. والحشو كل واحد والمذاق اللي تيبغي، يعني الحشو كيبقى على حساب المذاق ديالكم. هنا زدت شي شويه ديال الجبنه صافي. يعني غنبقى بحال هاد الطريقه هادي، غنلويها ضروري هنا من الجناب بحال غندير سيجار. كيف ما كتشوفوا راه ديجا الورقه راه مقطعه من الجناب، لقيتها بحال هكا. يعني نتوما حاولوا معاها غير بشويه. وغنلفها بهاد الطريقه هادي، اللفه الاولى واللفه الثانيه بركه باش ما تجينيش عاوتاني الورقه غليظه. وغنقطعها بالمقص. بالنسبه للورقه فيها 470 غرام تقريبا نص كيلو. شحال غدير لكم؟ شحال عندي بعدا من ورقه من هاد الورقه هذه؟ عندي 11 الورقه. ملي قسمتها على جوج يعني جوج 11 و11 اللي هي 22 ورقه. 22 ورقه شحال تحط ليا من هاد الحبه هذه؟ نتوما تشوفوا شحال تحط. وغالبا انا ما غنديرهاش كامله، غنحتفظ بها في الثلاجه ما تيطرى ليها والو، يعني غندير غير نص ديال الكميه. ودابا نقول لكم شحال حطات ليا في الاخر، دابا تشوفوا معايا. اذا غنقطع البورك الاولى، الحبه الاولى نقطع بالمقص بحال هكذا ونحطها في المول اللي غندخلوه الفران. نكملوا على نفس الطريقه وبشويه مع الورقه ديال الفيلو. راه ديجا تتقطع دغيا دغيا. هي احسن من الورقه ديال البسطيله حيت تجي مقرمشه وواحد المذاق زوين بزاف. يعني احسن من الورقه ديال البسطيله. من الاحسن خدموا بالورقه ديال الفيلو. ديجا راه البوراك التركيه معروفين بهذه الورقه هذه، ما تيديروش الورقه ديال البسطيله. نوريكم عاوتاني المره الثانيه. نحطوا الحشو ديالنا بحال هكذا. طريقه سهله بزاف. انا تنتقل معكم الفيديو غير باش تشوفوا معايا كيفاش. اما راه تنديرهم دغيا دغيا بالزربه، وماشي اول مره تنديرهم، فايته جربتهم وجاوني زوينين بزاف. نديروا الفرomage صافي. تنطوي الجناب بحال هكذا. ضروري ما نسد الجناب باش ما يخرج لياش الحشو. وتنروليهم المره الاولى والمره الثانيه صافي. نحطها مع الاولى. هنا ما تنحتاج انني ندير البيض باش نسدهم حيت ديجا درت الزبده وها هي كيف ما تتشوفوا راه تسدات. وغنحطها على هاد الجهه هادي. المهم البنات انا غنكمل الورقه اللي عندي، غنكمل هادشي هذا اللي عندي ونتلاقى معكم في الاخر.
وحده. هنا درت غير ورقه وحده، ولكن غنروليها مزيان. يعني الا درتو جوج ورقات، جوج لفات بركه. درتو ورقه وحده حاولوا تلفوها بزاف د المرات بحال هكذا. هذه هي اخر وحده ونحطها في المول. انا غنقول لكم دابا شحال شاط ليا ديال الورقه. الصراحه كتقام اقتصاديه بزاف، كيف ما قلت لكم درت غير 3 الحبات ديال البطاطا حطوا ليا بزاف. ها الورقه اللي شاط ليا، جوج 3 4 5 6 7 8 ديال الورقات. ممكن ندير بهم 8 الا قسمتهم عاوتاني على جوج، يعني النص ديالها غتجيني 16. ممكن نزيد 16 ديال البوراك، نخليهم من بعد ماشي اليوم، حيت هذا النهار هذا الكميه اللي درتها كافيه وشايط الخير. هاد الاكله مزيانه الا جاو عندكم الضياف على غفله دغيا تتوجد. سلقوا البطاطا بالزربه، خلطوها مع الطون ولا مع اي حاجه بغيتو، وعمروا بها الورقه ديال الفيلو. شاط ليا هنا 8 ديال الورقات، يعني 16 الوحده، 16 ديال البوراك، زائد هنايا زائد شي 3 ولا 4 يكونوا هنا، يعني شي 20 وحده. وهنا غنوريكم شحال حطوا ليا في المول اللي غندخل الفران. اذا ها هما البوراك ديالي اللي درت معاكم، درتهم في المول. المول مدهون بالزبده، اولا كيف قلت لكم ديروا بابي كويسون غيكون كافي. غندخلهم الفران لمده ديال 4 ساعات تقريبا، ونطلع عليهم اذا كانوا صافي تحمروا. راه داك الحشو اللي لداخل راه طايب، يعني غير الورقه اللي طيب ليا وتحمر شي شويه ونخرجهم ونوريكم الشكل النهائي ديالو. بالنسبه للبوراك ديالي دهنتهم فقط بالزبده ودرت لهم السانوج من الفوق. نورمالمون خاص تدهنوهم بالبيض، صفار بيضه، وعاد ديروا من الفوق السانوج ولا اللي بغيتو، الزرارع اللي الزريعه ديال اللي تيتباعوا عند العطار، مجموعه ديال الزرارع ممكن ديروهم من الفوق. انا اكتفيت ندير غير بالسانوج والزبده. لقيت بلي البيض ما بقى لياش، ماشي مشكل، عوضته بالزبده. هانتوما غتشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديالو تيجيو بنان بزاف. وما كراش تجربوهم وتردوا عليا في الكومونتير كيفاش صدقوا لكم. بالنسبه للعدد اللي حطوا ليا، حط الكميه ديال الورقه تقريبا نص ديال الورقه حطات ليا 11 وحده. راهم حسبوا معايا 11 وحده كبار. الا شركنا داك الصغار غيصدق في الطوطال 11 وحده. ممكن تعمروهم بحشوه حلوه، غنشوفوهم معايا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. غندير لكم واحد الفيديو الورقه ديال الفيلو معمره بحشوه حلوه، سواء الكاوكاو اولا اللوز اولا البيستاش اللي كاين متوفر عندنا. تيجيو حتى هما بنان بزاف، تتجي الورقه فازقه وتيصدقوا زوينين بزاف. يعني دابا بقى ليا غير ندخلهم الفران وتشوفوا معايا الشكل النهائي ديال البوراك التركيه. ها هما البوراك ديالنا طابو، كانوا شويه وما يتحرقوش بالله عتقتهم. بالنسبه لهاد المول هذا تحمروا ليا بزاف. نتوما ردوا البال، الفران مره طلعوا عليه، المده ديال 15 دقيقه غيكونوا طابو. من الفوق انا ما دهنتهمش بالبيض، نتوما دهنوه بصفر بيضه، انا دهنتهم فقط بالزبده ودرت لهم السانوج من الفوق. تيجيو بنان بزاف، مذاق خطير صدقوني. ديروهم، ماشي مكلف بزاف، ما خاصني حتى شي حاجه من غير الورقه ديال الفيلو والعماره ديال الورقه. انا نحل لكم وحده باش تشوفوا كيفاش تيجيو من الداخل. راه باقيين سخونين، شوفوا كي دايرين. ملي تزيدي لهم الجبن الفرomاج من الداخل مع الحشو تيجيو بنان بزاف. تيتكلوا بحال هكذا باقيين دافين يعني سخونين. وبالصحه والراحه حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين وديروا جيم للفيديو الى عجبكم. والفيديو المقبل ان شاء الله نتلاقاو مع وصفه جديده، مع افكار جديده. نخليكم تبقاو في امان الله والى اللقاء.